ممكن يمانا والله لو جيتك. بسم الله على بسم الله على شعرك الناعم. بسم الله عليك. بسم الله عليك. قم سيدي وصال. بسم الله عليك. انا ابو راضي. يا ليتني جنبك. سوى اللي براسه جيب المسبح. ابو راضي والله ابو راضي اني فهد يا راس الكيوي فهد باقينا اه يا ما فهد ما احتزمت بمحزن زمن حيان وبايد احتزم بلي رد القوم اشتاق جده اشتاق يصير متسام رد القوم جده شوف هذيك قدام احتزمت زمان هيا احتزم بلي رد القوم جده ما احتزمت زمان هيا احتزم بلي رد القوم جده ما نساوم فالخوي ولا نحايد لا نخاوي واحد ما فيه عزبه احتزم زمان هيا احتزم بلي رد القوم كم يساعدك يا ابو محمد يا ابو محمد عليك زول خلي يومك يا بطل يا ابو محمد يسلمك صح الله يسلمك يا ابو محمد تعقب يا ذاك اي اي ايش انت غبي انت منضبط لا مو بنفسنا قبل مضبطين المفروض ما مو انت يا مسلم مو احنا للطبقه اللي ما عندنا لا انا اتوقع اني بعد خلاص بعد ثلاث ايام ربي يخليها لك ليه؟ ليه؟ غاليتين عليك وغاليتين عليك توك يا توك توك داق منك ايش الساعه 10 ثلاث شاورما قبل شيء حقت من ثلاث شاورما انا غديت عليكم شاورما حقت من قبل شيء حقت من فطور في فطور جاي منير منير نعم شوف حركات حركات تاكلون من وراي هذه كلي منها يا ريجي انا غديت الحين مثل نادي كل ما جاء وقال تبي قص انا تكلم صدقني اني شبعان دقيقه دام يغني مروق ماكل لا لا يمكن ما تدري اسمعوني يا ريجي اسمعوني انا اعرف هذه اذا روق اسمعوني علمني وين تعشي انا اتكلم يا ولد اصبر اصبر انا اتكلم اصبر انا حغنيت عليكم مثل نادر كل ما جيت تبون قرص تبون قرص تبون قرص انا باطني اليوم طالع والله تدري باطني اليوم ايش سواه طلع اسطرني كف يا اخي استحي وجهك اليوم ترى في انا لابس خبز بحلقي بر انت تقمصت عيال عيال ترى في مكرون والله مكرون في واحد حالف وما ادري قدام الناس قدام الناس انا وعدتك وتعبت تخيل مليون لا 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 تعبت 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 وقتها تعبت من هو اللي تعب انت وانا وعدتك سويك الساعه 10 تعبت مفروض وانا تعبان تقدم لي تعبت انت تعبان يا اخي فالحين ما فيني شيء الحمد لله سويك اصالي الصبح فجر عادي انا جاني تقاطع دنعك اليوم اسوي مكرونه الصبح توزع توزع يا ولد انت الهوقات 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 اعجبني يخوني يخوني يلا يلا راح بنجيك وين يلا يلا خويك بس وين؟ بلبس العوني وجهي معهم معهم عليهم عليهم تعال وين؟ ما احتاجك ما احتاجك الليله ناصر حربي شعوري ذا الليله غريب والله صدق تعال وين رايح وين رايح ابو راضي؟ من جد عسيري عسيري تعال تعال وين تروح؟ يا مش تعال تعال خلاص بالله عطنا قصه قصة فيها حب انا والله وفاء وين بتروح؟ توني ماخذ توني ماخذ وين؟ برجع بس افتحها يا ولد هادي لا تقعد كذا يوا وين بروح؟ يلا جاي احترم بروح ضبط شاي بس مش حداك تعال يا تبينتي يا راي ضايفين مسارش يا اللي على شانه معك عزيزي تبين لي رجلي على حاله بتقصد تمره بتقصد تمره ابي رجلي عليك اللي ابو عسك عاد انا سلفتك يوم كذا كل يوم داوني كنت ناوي اكملها يوم ذهب لي الاسد اسمع اسمع السالفه كنت ناوي اكملها رقد لكن يا ولد صحاني الجوع في تشتت سريع اسمع اسمع عطنا سلفتك يوم كمان اليوم في تشتت سريع خلنا بعلمكم سالفة الأسد يا رجل تعال في سالفة أسد هنا وما حسين أسلم خلي أسلم فارح بي أخوي خلي خلي كيف حالك أسلم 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 طيب هذا طال عمرك أسد إيه الله صدق أسد لا ما عندنا أسلم أسلم هذا طال عمرك سنة من السنين طال عمرك قرصناه في جنوب أفريقيا سلام عرفت المهم طال عمرك كم جه في الليل نحط زبد نحط أغراضنا خبر زين العشاء بنمرح يا سلام يا باشك المهم طال عمرك ورقدوا خوياي ورقدنا شوي طال عمرك اللي والله اني اسمع وش يا سلمان زئير
زئير من؟ زئير الأسد. الأسد. طبعا انا عندي تبي تسمع؟ انت ايش فيك انت ما تعرف؟ الأسد ينبح. ينبح. اي اخذ لانه يقرب للكلب صح؟ اي هو مو ولد خال الكلب. انا والله ابو عشان بدات سالفتك طول عمره هو يتبسم عرفت اني اه بدينا ادري اللي يسولف عنها يفرق بينه سولف عن الاسد والذئب اي المهم ماكم بالطويل يا اخي يا اخي اسلم يا بطاقه ايجابيه الصباح يرحم امكم يا شيخ انا فيني المهم اسلم بتقول سالفه الاسد ولا لا؟ بتقولها؟ والد راسه ما يتحرك انا ايش طيب العشير تبغى ترفع نظرك سالفه الاسد المهم طال عمرك المهم طال عمرك الا الا والله بدون والله بدون والله انا ما استغفر الله تدبك تبي تاخذ المهم وانا طال عمرك اقوم انا اقوم انا اداوي كمان لا تحرك واجد طيب يكتب عشان يروح علي المركز الاول ما له دخل غبي انت خايف من ربي ما له دخل لا لا تحرك شو الضحكة المهم طال عمرك يا مديرة الا وجهي في وجهي طال عمرك عاد انا رجعنا واجه اذا لا خليه عمرك خمه بيدي كذا كي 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 خمتي بيدي كي كذا صباحي دخلت اي لا ما قلت خم انا غفص وانا غفصه اي غفصه لو اني اونس عظام وجهي متهشمت انا ما التفت الا 70 فارس ما فكيت ليه فطر برسه طيب برسه انا ما التفت الا 40 فارس ليه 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 طيب ابو عشق ليه كذا القصه لا ده اخافني اكل اخويا ولا شيء طيب وش وضع يعني طيب مات حسيت ثاني ضمير ولا عادي حسيت ثاني ضمير يوم مات لا كذا يعني الوضع الطبيعي تفضل تعال اقول تعال افترسه قبل ان يفترسك اذا فيك خير يا اللي قاعد اللي ماسك ايه وش قلت؟ احس كذا قلت يا اللي هجت افتالي الليله ايش؟ قمره الله حاولك تخم ضيق سين ها؟ يا اللي هجت افتالي الليله قمره وش فيك؟ وش فيك يا سلام يا اخي ما تدري ان انا ما اكلم طبين الضرايب ما تدري ان ما تدري اني من عطي ما تدري اني من عطيبين المضريب اه يا تقصد ترجع يا اخي شو شعب اخليك انا يا اللي هجت لا لا ما صغيره شي كنت خل عطني جو عطني شعر جو اسلم يا اللي هجت افتالي الليله وش فيك وش فيك ما تدري ان الذيابه ذيابه ذيابه اسلم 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 يا شوف دلع شوف دلع كيف يمشي اسلم يا ابو عشق الذيب ابو عشق يقول لم تكن ذئبا شو عندك مش كذا حزين ان لم تكن ذئبا تعال تعال وان لم تكن اسد طيب ليه ليه الواحد يفرح اذا حد قالها ذيب لان الذيب طال عمرك معروف بقوته وبشجاعته وبفراسته وبكل شيء هذا التساؤل لقيته في ذاك اليوم في تويتر اثنين يتهاوشون تخيل في المنشن ليه تهاوشون في المنشن؟ واحد قال له انت كلب واحد قال انت ذيب وطلعوا كلهم اخر شيء تدري شو طلعوا كلهم حيوانات سالفتك طيب اخي هو تهاوش في المنشن اعطيكم قصه لا لا تحاول تقوم هنا لا رصك تراك دبلت تبدي احنا في يوم 99 بكره 100 الرقم ممتاز اقسم بالله 100 انجز ورد رجع من الخامس للثالث ومن الرقم ممتاز اشهد بالله اشهد بالله اسمع اسمع اشهد بالله انك طالع والله رجعها بالثالث على طول اول يسموني كينج البيت يعني مدرسه مملاي ها مدارس يا ولد حبيبي هنا طرات يا والله ما عندك سالفه من جاب الله لك جابك الطاري وفزت اوه بصراحه عندك موضوع اليوم حق استرقل ارحب بكم استقبلك ارفع ادري صوتي قهرك لان صوتي حلو صوتك يكفيني بلا شوف لا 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 وشوف بشوفك ولا ماك احس في كمية نقاط حصان اي انت حصان انت يود كمية نقاط احنا جالسين في نقاط انت انت اسلم يا فهد تسلم لا انت والله قلبك بس باشك احس انك نيتي طيبة معك انت يمكن اكثر واحد لبك ابدك يا رجال ما عندك سالفه لا انت ولا هادي ما عندك سالفه لا انت ولا هادي بس اسكت اعطيكم سالفه خليني بغني العيال عيال بالله يا ابو